لا السوق ما كانش خلاص، السوق راه ب 50 60 بعد دخول السيارات الصينيه. تشوف كيما هذا Jetour الله يبارك تباع ب 450 Jetour صينيه ما شاء الله. هاك تشوف انا والله la maison ما كانش، هذه تاع moins 3 دخلوها، mais هاك تشوف الله يبارك robuste، سيارة ما شاء الله toutes options و par rapport qualité prix. هاك تشوف.